بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي صبحتوا بخير لاباس عليكم؟ نور هانية، نتمنى الله تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. دائما في الدرس الأول ديال طونطوم اللي هو ناتورال ان، مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية ان. اليوم إن شاء الله غادي نشرحوا واحد جوج ديال المفاهيم وغنديروا فيهم التمارين حيت هما ساهلين إن شاء الله بحول الله، اللي هما les nombres premiers ou décomposition d'un nombre en produit de facteurs premiers. إذا هاد تسمحوا لي غير نشوف حتى أنا واش الفيديو سامارش ما فيه حتى المشكل باش نبدا الحصة إن شاء الله ونشوفوا الأصدقاء ديالنا اللي التحقوا بهم. فوالا كيف ما قلت اليوم غادي يكون عندنا جوج المفاهيم. اول حاجه لي نومبر بروميي. هاد لي نومبر بروميي باش نشرحهم غادي نعطي دو زيكزامبل. داكوغ. Si j'ai demandé d'écrire les diviseurs de 7 et les diviseurs de 8. شكون هما القواسم ديال 7 لي ديفيزور؟ alors on a que deux, c'est 1 et 7. جوج القواسم اللي كيقسموا 7 ودائما كنهضروا على l'ensemble n, l'ensemble des entiers naturels n, c'est 2 et 7. par contre il هضرنا على 8 les diviseurs de 8. عندنا 1 2 4 et 8. c'est 1 et 7. و 8 عنده 1 2 4 et 8. alors هاد 7 هذا كيتسمى ان نومبر بروميي. علاش؟ باسكو عنده جوج ديال لي ديفيزور، واحد والعدد نفسه كيتسمى ان نومبر بروميي. اي عدد عنده جوج ديال القواسم واحد والعدد نفسه كيتسمى ان نومبر بروميي. والعدد اللي ما عندوش غير جوج القواسم هذا سو ني با ان بروميي. صافي، هذا ماشي عدد بروميي. باغ كونطخ هذا سي ان نومبر بروميي. علاش اسيدي؟ باسكو عنده جوج ديال القواسم هما واحد نفسه كيتسمى ان نومبر بروميي. صافقنا؟ كيتسمى ان نومبر بروميي. هذه هي لا ديفينيسيون. غادي نعطي دوطخ اكزومبل باش نفهمو اكثر ديال لي نومبر بروميي. هاد لي نومبر بروميي نحتاجوهم في الديكومبوزيسيون اللي جايه، وحتى الديكومبوزيسيون غنحتاجوها في لابارتي اللي تابعه ان شاء الله. الوغ بالنسبه لي نومبر بروميي برونون باغ اكزومبل 5. الا خدينا لي ديفيزور دو 5 on a que 1 et 5. diviseur de 11 on a 1 et 11. دائما ملي كنهضر دابا على لي ديفيزور سي بوسيبل تقسم هذه على 2 وتعطيك 5.5، ولكن لا، حنا كنهضروا في لونسومبل دي زونتيي ناتورال، بمعنى ما خصش يكون فاصله. داكشي علاش كنعتبروا غير الاعداد اللي غيسمحوا يقسموا لي هاد 11 de façon d'avoir le résultat 0 et le quotient il y a pas de appartient à n. يكون عدد صحيح طبيعي. مزيان. donc autre exemple, les diviseurs de 17 حتى هي 1 et 17. صافقنا؟ غادي نعطيك واحد ليكزارسيس بسيط. الوغ سي متوكل، مكاينش مشكل سي متوكل، على الرحب والسعه. فهمتي؟ بدل النومبر بروميي نديرو انا وياك واحد ليكزارسيس سي متوكل. غادي نكتب لك واحد الاعداد وانت تقول لي واش بروميي ولا ماشي بروميي. صافي، غنديرهم في ان طابلو ونشوفوا واش بروميي ولا سي با ان نومبر بروميي. نولي نعاود ان نومبر بروميي هو اللي عنده لي ديفيزور غير واحد وداك العدد نفسه. داكوغ. دونك هنا غنديرو لو نومبر
هنا نديرو لي ديفيزور وهنا نقولو واش بروميي ولا لا. داكوغ كوم سا نكتبو هذا مزيان. دونك هنايا لو نومبر، هنايا لي ديفيزور فوالا، وهنايا بروميي. الا كان بروميي غنديرو له علامه، الا ما كانش بروميي ما غاديش نديرو علامه. داكوغ الوغ جو ميتر 6 13 21 31 16 et 41. الله سي متوكل، يلاه رحاب، اهلا بك بنتي، الله يعطيك الرضا. فهمتوا بعدا شنو هو ان نومبر بروميي ياك وليداتي؟ ان نومبر بروميي اللي عنده جوج ديال لي ديفيزور، واحد وهو راسو، عنده جوج د القواسم، واحد وداك العدد نفسه. يلا الله يعطيكم الرضا. الا ما فهمتوش سولوني في لي كومونتير ولا نجاوب. الله يرضي عليكم، خليت لكم شويه د الوقت تحاولوا تجاوبوا. يلا تقولوا لنا شنو هما لي ديفيزور ديال كل واحد، ولا كان بروميي غنديرو فيها علامه، الا ما كانش بروميي ما غنديروش علامه. يلا ننصحو انا وياكم. 6 عنده لي ديفيزور 1 2 3 et 6. Et ce n'est pas un nombre diviseur. ماشي premier. Ce n'est pas un nombre premier. اللي ماشي premier نديرو فيه هكا شريط. واللي premier نديرو فيها علامة. Alors 13. Qu'est-ce qu'il a comme diviseur? Il n'y a que 1 et 13. ما كاينش autre diviseur de 13. Alors c'est un nombre premier. بالنسبة ل 21, on a 1, 3, 7 et 21. Alors ce n'est pas un nombre premier. بالنسبة ل 31, on n'a que 1 et 31. C'est un nombre premier. بالنسبة ل 16, on a 1, 2, 4, 8 et 16. Ce n'est pas un nombre premier. وبالنسبة ل 41, on a je pense que 1 et 41. Alors c'est un nombre premier.
هذا هو الفرق ما بين un nombre premier et un nombre qui n'est pas premier. دائما اللي ما فهمش يسولني يا وليداتي، مرحبا، ما كاينش مشكل. passons دابا l'autre partie. L'autre partie هي اللي فيها décomposition d'un nombre. Décomposer un nombre. Ou là, le nombre premier, la décomposition, غادي نحتاجوها بزاف في la partie اللي مازال. D'accord? Il y a le PGCD ou le PPCM, le plus grand commun diviseur ou le plus petit commun multiple. D'accord? هذا تما كان غادي نحتاجوهم ان شاء الله بحول الله وقوته. Donc, عندنا décomposition d'un nombre. نمشي واحد كيكتب مزيان فوالا باش تجي باينه. décomposition d'un nombre. وغادي نشرح لكم بواحد المثال ان شاء الله بحول الله. ناخذ مثلا سي 2 à la puissance 3 fois 3. هذه هي الديكومبوزيسيون ديال 24. هذه هي الديكومبوزيسيون. C'est ça ce qu'on appelle décomposition d'un nombre en produit de facteurs premiers. Décomposé, فرقناه الجداء produit des nombres ou bien des facteurs premiers. جوج c'est un nombre premier حيت عنده جوج ديال لي ديفيزور واحد وجوج. ثلاثة c'est un nombre premier حيت عنده جوج ديال لي ديفيزور واحد وثلاثة. ولكن راه ماشي دو سيت فاسون كنصاوبوها. كناخذوا مثلا 24 خليني فايت نصاوبها مع القيس في القسم مع الوليدات. وهنا فين غادي ينفعوني دوك ديفيزيبيليتي باغ 2 باغ 3 باغ 5 باغ 7 باغ 9 باغ. هنا فين غينفعوني دائما كنبدا بالجوج ديفيزيبل باغ 2 وي. هنا كنكتب الخارج بحال الا جيتي هنايا درتي لنا 24 مقسومه على جوج غادي تعطيك مثلا هنايا واحد في جوج ها هي ناقص صفر. تنزل الربعة فيها جوج مضروبة في جوج ربعة ناقص صفر. هذا هو اللي كيتكتب هنا 12. داكوغ. عاوتاني على جوج سي بوسيبل نقسمها على جوج كنكتب جوج. الا ما كانش بوسيبل كندوز لثلاثة. الوغ 12 ديفيزي باغ 2 سي 6. عاوتاني كنكتب الخارج دو ميم فاسون. يا اما نصوبها بدماغي يا اما نصوبها بالكالكولاتريس ولا في الورقه د الوسخ ما كاين حتى مشكل. عاوتاني 6 اسكو سي ديفيزيبل باغ 2 وي سي ديفيزيبل باغ 2 غتعطيني 3. 3 واش ديفيزيبل باغ 2 elle n'est pas divisible par 2. alors on va tester 3 divisé par 3 c'est 1. ملي كنوصل لهنا الواحد كنوقف. فوالا ديكومبوزيسيون. هاد ديكومبوزيسيون فايت وريتها للوليدات ديالي في القسم. دابا دازت للفرونسي وصافي. كنا كنقولوا تفكيك جداء عوامل أولية décomposition d'un nombre en produit de facteurs premiers. un nombre premier هو عدد أولي اللي كيتقسم على جوج الأعداد واحد والعدد نفسه كتسمى décomposition. الوغ غادي ندير دوطخ اكزومبل باش نتمكنوا منها. داك الساعات غنخلي لكم شي اكزارسيس تصاوب. نقول باللي هذا العدد هذا سي بوسيبل يكون ديفيزيبل باغ 3 وي سي ديفيزيبل باغ 3. ما نمشيش نبدا ب 3 خصني نشوف بعدا واش ديفيزيبل باغ 2. داكوغ. دونك سي ديفيزيبل باغ 2 غادي تعطيني 81. راني كندير الكالكول رابيد. سي ديفيزيبل باغ 3 غادي تعطيني 27. سي ديفيزيبل باغ 3 غتعطيني 9. سي ديفيزيبل باغ 3 غتعطيني 3. سي ديفيزيبل باغ 3 غتعطيني 1. ملي كنوصل ل 1 كنوقف. الوغ 162 est égal à 2. هذه راه 2 à la puissance 1. اي حاجه ما عندهاش البويسونس سي لا puissance 1 fois 3 à la puissance 4. هيا 1 2 3 4. ce qu'on appelle décomposition d'un nombre en produit de facteurs premiers. Alors voilà décomposition de 162 كتساوي 2 à la puissance 1 fois 3 à la puissance 4. نعطي un autre exemple. نشوف شي exemple واحد اخر.
Prenons par exemple 90. Alors, 90. C'est dit, 90. Je décompose. Je décompose assez bien. نقسموه على جوج. عطينا 45. 45 سي بوسيبل نقسمها على 3 وعلى 5. قلنا كنبداو بالصغير. 3 45 تقسمها على 3 15. 15 هي 3 و5 غادي نكتب الصغير. عطينا 5 ديفيزي بار 5 1. 5 علاش ما قسمتهاش على جوج؟ باسكو سي با ديفيزيبل بار 2 غتعطيني الفاصله. علاش ما قسمتهاش على 3؟ سي با بوسيبل باسكو غتعطيني الفاصله. دونك بقى لي 5. Alors, décomposition de 90, c'est 2 à la puissance 1 fois 3 à la puissance 2 fois 5 à la puissance 1. Ça, c'est décomposition d'un nombre. On produit des facteurs premiers. Juge, c'est un nombre premier. 3, c'est un nombre premier. Et 5, c'est un nombre premier. Rappelons que c'est un nombre premier, ou un nombre qui est divisible par 1 et lui-même. Il est على واحد وعلى راسو. ما عندوش d'autres diviseurs. هذه كتسمى décomposition. D'accord? Donc, غنزيد نصاوب شي اكزومبل واحد اخر باش نفهموا الوليدات مزيان. علاش لا؟ فوالا. دابا نصاوب شي تمرين. غنعطيكم شي تمرين اللي تصاوبوا لي بحول الله وقوته المره الجايه باش نستافدوا. Prenons par exemple 108. Alors, 108, si divisé par 2, attends, 54. C'est divisible par 2, 27. C'est divisible par 3. C'est pas divisible par 2 parce que هذا ماشي من المضاعفات جوج. Alors c'est 9, c'est 3, c'est égal à 3, divisible. Oui, c'est 3. C'est égal à 1. من كنوصل لواحد كنوقف. راني كنزرب شويه ولكن راني شرحت قبل لا فاصون. Donc 108 est égal 2 à la puissance 2 fois 3 à la puissance 3. Parce que je n'ai 2 fois هنا 2 وعندي هنايا 3 fois 3. J'espère يكون الفكره وصلت. راه الامر سهل ماشي شي حاجه صعيبه. Voilà. Donc 108 كتساوي لنا 2 à la puissance 2 fois 3 à la puissance 3. Ce qu'on appelle décomposition d'un nombre. On produit des facteurs premiers. Donc هذه هي لا بارتي ديال اليوم. غادي نعطيكم فيها شي تمارين ان شاء الله غادي نصيفطهم لكم في الفيسبوك وفي الانستغرام باش تخدموهم ان شاء الله على ديكومبوزيسيون باش من بعد ما نلقاوش فيها مشكل باش ان شاء الله غادي نشوفوا عاوتاني فرصه جايه باش نشرح لكم لا بارتي اللي جايه اللي هي البي جي سي دي والبي بي سي ام لو بلو كون كومان ديفيزور والبلو كون كومان مولتيبل اللي هما العفو والسمسم. اوكي اللي هما بالعربيه القاسم المشترك الاكبر والمضاعف المشترك الاصغر. دونك سمحوا لي متوكل ورحاب اللي وفيقتكم في هذا الوقت غير على هذا الجزء البسيط هذا وانما غير باش نستافدوا. ودابا غادي نكتب لكم نتوما غنصيفط لكم في الفيسبوك حيت فقتوا هذا غادي نصيفط لكم دابا في الفيسبوك شي تمرين اللي تخدموا صافي باش تستافدوا ان شاء الله من الحصه. صوبوا هذا الشيء محدوا طري عندكم في الدماغ. اذا الله يوفقكم الله يسر امركم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله.